قلنا السلام عليكم. اليوم 19 افريل، امسية طيبة. بربي انا ما هكا احساسي اللي تونس حشاكم فيها برشا يهود، حشاكم يهود، مش اليهود نتاع جربة اللي جاوا 2500 سنة، يهود جدد حشاكم، لكن اليهود كيما مصدق وغيرهم والاحزاب السياسية. علاش توا فما حزب سياسي ما ينفعلش وقت سيادة تونس تتمس؟ جماعة عبير موسي قالوا شي كلمة على الشيء اللي صار وتمزبيل بلادنا وشعبها؟ ما تكلموش، ولا يمشيش يخرجوها غدوة عاد يستناو في الأستاذة عبير باش تعطي تعليمات كيما عطات تعليمات باش يعملوا قضية الفلانة وفلانة. طز النهضة، النهضة عاد النهضة ماذا بها أمريكا تتدخل. معناتها الأحزاب السياسية بصفة عامة في تونس كلها تتعامل مع الفرنسيس. الحزب السياسي اللي ما قالش اللي دليلة مصدق غالطة ويلزمها تتحاسب نعتبروهم عمال فرنسا. بودربالة، مسيو بودربالة والمجلس نواب الشعب، اي نايب ونايبة ما همش باش يتكلموا ويدافعوا على تونس زاد كيف كيف انتم تابعين الكاهن الصهيوني. اللي ما هوش باش يتكلم راهو تابع الكاهن الصهيوني. شكون قعد في تونس؟ قعد سي قيس سعيد رئيس والشعب التونسي، الشعب التونسي، le peuple، الشعب التونسي هو اللي ما عندوش هيك القوة والقدرة باش ينجم يحاسبها، أما حسها، حسها وسمعناها في كل بقعة، في الشارع التونسي، في فيسبوك، في تيك توك، وين تحبوا. قلنا هذيك واحدة كلبة مسخة كيما الأخرى اللي بدات متدينة وكملت بكاس بيرة. العميل المغربي يوصل يقول لهم ايش باش يقولوا. دليل مصدق ما تعرفش حتى تقرا باللغة الفرنسوية، elle ne maîtrise même pas la langue de Voltaire. نحن on la maîtrise، اما ماناش باش نخونوا تونس ولا بلادنا، وكلنا قيس سعيد وزيدنا تقوينا وفهمنا اللي سي قيس سعيد يحب بلاده، وفهمت اللي الشعب التونسي يحب بلاده. تقعدوا انتوما كلاب فرنسا في الحبس، ولا اللي في الحبس واللي مش في الحبس كلاب فرنسا الاحزاب السياسيه.